ونواصل باقي الفقرات بالفقرة الثانية والتي سنخصصها للسعال المزمن، ولكن عادة السعال يعد من الأعراض المزعجة بشكل كبير، ولكن في حالة السعال المزمن قد يسبب النفور من قبل الأهل الزملاء في العمل، يمنع القدرة على النوم ليلا، ويعد إحدى الشكاوى الأكثر شيوعا والتي تعرض على الأطباء. اليوم سنحاول أن نفصل في هذا الموضوع ونضع بين أيديكم الأسباب والعلاج رفقة الدكتورة صوفيا لحطة، طبيبة عامة ومتخصصة في التغذية والتربية العلاجية. صباح الخير دكتورة صوفيا. صباح النور أستاذة خديجة، نهارك مبروك. كنحيي المستمعين ديالنا، بارك الله فيك. مرحبا. طيب، السعال عادة شنو هي الأسباب ديالو؟ ولكن في الجانب الآخر نجد السعال المزمن تختلف أسبابه بطبيعة الحال. أود أن نضع فرقا ما بين الاثنين. دونك اول حاجه خصنا نعرفوا ان السعال المزمن هو سعال اللي من حنا كنحسبوه من الشكوات اللي كثيره بزاف عند الاطباء. كاينين ناس بزاف اللي كيشكوا منه، وكنحددوا انه مزمن ملي كيفوت 8 ديال الاسابيع، في 12 شهرين ومازال عندنا السعال. ماشي مشكل اللي مؤقت على ود الرواح، ولا مرض اللي كنداويوه في واحد الوقيته قصيره، لا، هو مشكل مزمن، واللي بزاف المرات ما كيوصل المريض يجي عندنا العياده يستشير الطبيب حتى كيكون اثر له شويه على جوده الحياه، على النوم ديالو. بحال اللي قلتي استاذه خديجه، كيكون بعض المرات مشكل اجتماعي، كيلقى مشكل مع الاهل، مع الناس في الخدمه. الانسان اللي دابا الساعه كيسعل، بزاف الناس كيشوفوا بواحد النظره شويه ديال ديرونجمون، هو براسو ما كيكونش مرتاح. دونك هذا المشكل اللي هو السعال دائما عنده بزاف ديال لي ديمونسيون. يقدر يكون مشكل اجتماعي، مشكل في الجوده، في الصحه، كيقدر ياثر له على شهيه الماكله. هنا كاين الاهميه ديال هذا السعال، وعلى هذا الشيء كيجي المريض عندنا. دونك هذه من واحد الناحيه. من ناحيه اخرى، بعض المرات كنقدروا نلقاو صعوبه باش نعرفوا السبب، لان الاسباب شويه كثيره، واللي خص الطبيب طبيب العائله ديال المريض يحاول يركز معاه على الاعراض الاخرى، على بزاف ديال العوامل باش يحدد السبب، وباش يكون العلاج مشخص وهو هذاك. طيب، بطبيعة الحال متى يجب استشارة الطبيب؟ إذن على أساس نحن كنعرفوا مثلا السعال كيبقى واحد الفترة، كاين اللي كيتعالج بعلاجات طبيعية مثلا في البيت، كاين اللي كيمشي ياخذ شراب من سيروم مثلا من الصيدلية وكيجيب الله تيسير، كيتشافاو. ولكن عندما يستمر لمدة 8 مثلا أسابيع أو أسبوعين أو لا أدري كم، ربما أنا قلت بشكل جزافي هذه الأيام، هنا بالضبط متى يجب استشارة الطبيب؟ متى يجب أن ندق ناقوس الخطر؟ هذا السعال ليس عابرا. دونك بحال اللي قلتي، اكيد اذا كان السعال غير واحد المده قصيره، الواحد خدا سيرو ولا مشى للصيدليه ولا عند الطبيب اللي كيتبع معاه طبيب العائله وبرا، الحمد لله. بالحق اذا فات واحد المده، تقريبا انا كنقول دائما شهرين، اذا فات واحد المده معينه ولا دابا ساعه كيجي ريسيديفون، كيجي يلاه كيبدا يبرع عاوتاني كيرجع، اكيد كيبدا الناقص ديال كيبدا يرد البال المريض، لان شي حاجه ماشي هذيك. بالحق بالخصوص فوقاش استشاره الطبيب، فوقاش هذا السؤال ممكن نخافوا منه، خصنا نخافوا منه. هو اول حاجه هي ملي كيكون غادي مصحوب بواحد لا ليست ديال الاعراض، واحد النوع ديال الاعراض اللي خصها تدق ناقوس الخطر، اللي هو مثلا واحد الاختناق بالليل، او لا سيل الانف مستمر، لا سينيزيت، او لا كيحس المريض ان الصدر ديالو كيصفر، او لا كيضيق التنفس ديالو بالليل. كذلك حرقه المعده كتقدر تكون من الاسباب ديال السعال المزمن. او كاريمون كاين الناس اللي ملي كيسعلوا البلغم كيكون مليء بالدم، او لا كيكون واحد اللي بغيت ناكد عليه بزاف، اللي هو واحد الاعراض ديال التعرق في النوم،
يعني بالليل، ومصحوبه يعني واحد النقصان في الوزن كثير. يعني الواحد كيلاحظ انه كيضعف، كينقص الوزن، صحته كتنقص، والنوم كيكون ناقص، وهذاك السعال كيكون يعني 24 ساعه. نعم. هذه الحاله بالضبط هذه هي اللي حنا الاطباء كنأكدوا عليها، لان كيكون الخطر ديال مرض السل كيكون طالع بزاف، بالخصوص اذا كانوا يعني دوطخ مومبغ في العائله، يعني الاهل، حتى هو كاين الاخ او الام، حتى هما عندهم هذه الاعراض، يعني كيلاحظوا الوزن ناقص. هنايا في هذه الحاله بالضبط خص ضروري استشاره الطبيب. وبحال اللي قلت، يعني ملي كيكون البلغم مليء مثلا بالدم، حتى هو مصحوب بواحد النقص في الوزن، خص ضروري استشاره ان بنومولوج، يعني اختصاصي في الرئتين، يعني اللي يفحصوا. هذه من واحد الناحيه. من ناحيه اخرى، المريض اللي تقريبا ما كينعش بالليل، يعني النوم ديالو مضطرب بصفه نهائيه، كل نهار بالليل ما كينعش، على المدى يقدر ياثر له على الصحه ديالو. حتى هذا كيستاهل انه يمشي للطبيب اختصاصي باش كيشوف، كيقدر يشخص له لي زابني دو سومي، يعني اللي كنسميو حنا كيقدر يكون ما كينعش بالليل، يعني كيتخنق وكيفيق، كيتخنق وكيفيق. بعض المرات كيكون الحل هو وضع واحد الجهاز طوال الليل باش انه كيكون دائما كيتنفس وما كيدخلش في ديك الحاله الاكسجين اللي كتنقص اكسترا. هما اسباب كثيره كالضيقه، يعني بحال اللي قلت كيقدر يكون الضيق في التنفس اللي كي يعني كاورينتينا فيغ مشكل ديال اللاز، او لا حرقه في المعده. كاين ناس خصنا تعرفوا اللي السعال المزمن كيكون السبب ديالو هو حرقه في المعده. واخيرا الادويه، خصنا نعرفوا اذا كاين ادويه اللي من الاعراض الجانبيه ديالها، الادويه ديال الضغط اللي معروفه تقدر تسبب حتى هي السعال. كيكون المريض ديجا قالها له الطبيب، يكون عارفها حتى هي من الاعراض الجانبيه. تمام. طيب، بطبيعه الحال تشخيص ليس سهلا، والتشخيص خصو يعني دقة باش يتعرف أن هو عرض لأي مرض ربما، ياك دكتورة؟ لأن التشخيص هنا يجب أخذ ربما الوقت الكافي لتشخيص السعال. بالضبط، التشخيص ديال السعال المزمن كياخذ واحد المجهود وكياخذ واحد الوقت، واحد الصبر من المريض، لأنه فيه فحص، فيه تحاليل، فيه ديبيستاج ديال السل اللي كنقول، يعني خص ضروري نحيدوا الشكوك ديال مرض السل. بعض المرات كيقدر يكون حتى تشخيص يعني كتسمى لو دياغنوستيك ثيرابيوتيك. ما معنى؟ يعني كيتعطاه دواء، وفي حالة ما تجاوب مع الدواء كنشخصوا بديك المرض. مثلا نعطي مثال، اذا كان المريض في هذا السعال المزمن والحمد لله ما عندوش اعراض خايبه الخطوره اللي هو الدم مثلا في السعال، او لا يعني كيضعف ولا كيلاحظ كينقص الوزن ديالو بطريقه كبيره، كنقدر نعطيوه مثلا دواء ديال الحساسيه. ملي كنشكوا ان الغده ديال الجيوب الانفيه تقدر تكون عنده لا سينيزيت، يعني الحساسيه او لا الضيقه، كنعطيو ادويه ديال الحساسيه. نعم. وكنلاحظوا واحد التحسن كبير، كيتسمى في هذه الحالات تشخيص بالدواء، يعني دياغنوستيك ثيرابيوتيك. الحمد لله كيكمل على ديك الطريق، او لا كيقدر يحتاج راديو ديال الصدر، يعني على حسب كل حاله ديال المرضى. وكاينين من غير اللي كنشوفوا الادويه اللي كياخذوا كنعرفوا انه من الدواء كنقدروا ديك الساعه نبروبوزيو له ادويه اخرى اللي ما فيهاش هذاك يعني ديك الاعراض الجانبيه، كيطرى تحسن فيت في جوج الاسابيع. بالحق كاينين مرضى اخرين اللي هذوك هما اللي كنأكدوا معاهم كيكون البلغم مليء بالدم، كاينين اعراض اخرى جسديه كبيره في القلب، يعني اللي كنشكوا في واحد المرض شويه خطير، كنكملوا كنصيفطوه للاختصاصي، كنديريفيوه، وكان كيتبع يقدر يوصل، يعني يعمل سكانير، يعمل تداعي، يعني على حسب الدرجه ديال الخطوره بكل مريض. من الحمد لله بطبيعه الحال الاكثريه كيكون السبب ماشي شي حاجه خطيره، واذا يعني بحال ايها الامراض في الطب اذا داوا في اقرب وقت كيكون الحمد لله البروغنوستيك مزيان. الحمد لله. طيب، فيما يتعلق بالفئة المستهدفة، يعني هل حتى الأطفال يعني كيتصابوا بهذا السعال المزمن؟
اكيد بزاف ديال الاطفال كنلاحظوا دابا مع نمط العيش الجديد كاين شي شويه نقص في الاكسجين، يعني الاطفال كيكونوا تقريبا دائما بعاد ما كناش كنعيشوا في الطبيعه، يعني بحال اللي كنقولوا لي غباديزم، يعني حنا كنعيشوا في المدينه كيكون الواحد في الدار، بالخصوص في الجو اللي كيكون البرد كتكون البروده. كنلاحظوا انهم متعرضين لواحد السعال اللي الاكثريه الحل ديالو كيكون غير واحد لي زابيتود اللي نقدروا كاملين بنا نابليكيو، مثلا ايغاسيون ديال الدار، يعني الجو ديال الدار دايما نحلوا الشراجم، نحاولوا نشمشوا الدار، تكون الدار مشمشه، البيت ديالهم في الدار يكون يعني البيت مشماش، فيه واحد النظافه معينه. استمتعوا الحد يحاولوا نديوه للبحر، نديوه للطبيعه، باش كيكون داك الجو ديالو اللي هو عايش فيه ما فيهش البروده، لان الاطفال ماشي بحال الناس الكبار، حنا كنصبروا الجو اللي كيكون فيه البروده. بالحق الاطفال كيلقاو واحد الصعوبه باش يتاقلموا مع هذا نمط العيش الجديد. دونك بزاف المرات السؤال عند الاطفال كيكون السبب ديالو الحمد لله غير حساسيه، ولا جو اللي ملي كنحلوا الشراجم ولا كنديو بزاف يتنفس الجو ديال البحر ولا الجو الاكسجين لوكاليبتوس في الطبيعه كينقص داك الحساسيه. كاينه واحد الفئه اللي كيقدر يكون عندهم الضيق بالليل ديال التنفس، او لا كيسمعوه الوالدين كيتنفس بالجهد، يعني كتقول لك الولد ديالي كنسمعو كيتنفس من البيت الاخر. هادو حالات كيقدروا يكون عندهم لازم يعني مرض الضيقه، اللي الدواء ديالهم كيكون شويه زايد على اللي عنده غير الحساسيه. وهذوك الناس كنقول لهم الله يجازيكم بخير، يعني ديوهم الاختصاصي باش كيداووا في اقرب وقت، باش هذاك لازم كيكون مؤقت، ملي كيدير 6-7 سنوات الحمد لله كيدوز. واخيرا يعني حتى السل كيكون في الاطفال. دونك ملي كنلاحظوا ان الوليد ولا البنيته عندها واحد الفقدان الشهيه على المدى، واحد لا بيرت ديال لابيتي، يعني نعم. الوزن ناقص، خصنا نشكو بالخصوص اذا كان واحد من الوالدين ولا من الناس اللي قراب اللي عندهم الكونتاكت انتيم مع ديك الطفل عندهم مرض السل ديجا ديكلاري، نعم، يديو يديبيستي مرض السل. دونك هادو هما الاكثريه اللي كيكونوا في الاطفال الحمد لله عندهم حلول. طيب فيما يتعلق بالعلاج، اكيد كاين بروتوكول، يعني كيخضع لمجموعه من التحليلات او التحاليل، كيخضع يعني مجموعه من الادويه، كاين واحد الالتزام فيما يتعلق بالتدابير الصحيه والوقائيه ايضا فيما يخص السعال، لان كنعرفوا ان السعال اذا كان عرض المرض مثلا رئوي يعني خص اخذ الحذر والحيطه. كيف يتم العلاج؟ ما هو البروتوكول المتبع؟ بالضبط. دونك البروتوكول بحال قلنا مور ما كيتم العلاج والتشخيص، وبالخصوص كنأكدوا على السبب، لان الاسباب هي اللي كتخلي ان كل مريض غيكون عنده علاج مختلف. دونك بالنسبه يعني المرضى اللي كنلقاو عندهم اللي فينالمون كنلقاو عندهم حساسيه او لا الغدد في الجيوب الانفيه ملتهبه، يعني لا سينوزيت الرجيك او لا ضيق التنفس اكسترا، كيكون الدواء عن طريق الفم، لي كورتيكويد او لي زونتيستاميك، يعني مضادات اللي كيبردوا الحساسيه في الذات، و دقه على حسب الدرجه. بالنسبه للناس اللي كنشكو فيهم مرض السل فهم عندهم البروتوكول ديالهم ديال الادويه. الحمد لله راه عندنا واحد لا سونسيبيليزاسيون عند الاطباء، بزاف كيهضروا على هذا المشكل. الدواء ديالو كيكون دائما ديسپونيبل في الصيدليه او في لي سونتر دو سونتي، يعني كاينه واحد التاكيد على هذا المرض اللي باقي في المغرب واللي باقي كيتعادى. دونك كيتبع البروتوكول اللي الدواء حنا كنعرفوا ديال مرض السل راه تقريبا ديال كيكون 6 اشهر. تمام، 6 اشهر وبواحد لي ميزور دو سيكوريتي وديال ليجين. بالنسبه حتى بحال اللي قلت العوامل، يعني في البيت لاغياسيون يكون دائما البيت مشمش، تهويه، نحاولوا نتفاداو بالضبط، نحاولوا نتفاداو الوليدات نديروهم في واحد البيت اللي كيكون فيه البروده، اولا في البيت فين كينعسوا الوليدات ما نخلطوش معاهم بزاف ديال التراكم ديال الحوايج ولا بلاكارات ولا لي موبل، يعني يكون فيه غير الفراش غير البيرو، واحد البلاكار صغير فيه غير شويه ديال الحوايج ديال ديك لا سيزون اللي كاينه مثلا في الصيف، غير الحوايج الصيف، ما يكونش واحد التراكم ديال في البيت ديالو، باش يكون الهواء كينتقل في لي كوان كاملين ديال البيت،
ملي كيقرب الصيف دائما تقريبا واحد كل 3 شهور نديروا نأيغيو نعم. الحوايج ديالهم، الفراش ديالهم، باش بحال اللي كنعرفوا انا الفراش لولي يعني المطله خصو يضربوا الريح، يعني البيت ديالو والطفل والنظافه ديالو خصها تكون كاين واحد الاعتناء باش هو عليه وكينقص داك ليميديتي والبروده. زائد يعني يتبع البروتوكول ديالو ديال السل. بالنسبه للمرضى اللي كيكون عندهم اعراض شويه زايده، وزن ناقص، واللي وصلوا انهم تشخص واحد المرض شويه خطير، هادوك كيتبعوا كيكون العلاج شويه يعني بزاف من المختصين اطباء اللي كيتبعوه على حسب واش كاين فقر الدم، على ود الدم اللي كيضيع، على حسب الشهيه ديالو الماكله، وعلى حسب المرض اللي تم التشخيص ديالو. دونك على حسب كل حاله يكون العلاج مختلف. طيب دكتورة، يعني أكيد كل مرض يعني يلزمه سبيل للوقاية أو تلزمه يعني مجموعة من التدابير الوقائية الاستباقية. فيما يتعلق بالسعال، هل هناك تمت إجراءات استباقية للوقاية؟ اكيد كاين، لان السعال هو واحد من الاعراض اللي كيدل ان المناعه ديالنا خدامه كتجاوب مع واحد المشكل. دونك مثلا اول حاجه كنكونوا كنمارسوا الرياضه، الرئتين كيتحركوا، يعني الاكسجين كيتحرك في الذات، كنكونوا كيتنفسوا الرئتين، يعني كنحاربوا هذاك السعال بواحد الطريقه افيكاس. يعني اول حاجه هي ممارسه الرياضه كتحمي من هذه الامراض. ثاني حاجه هي التغذيه السليمه، ما فيهاش لي زاليرجين، ما فيهاش المواد اللي كيعاونوا على ان كيطلعوا الحساسيه في الذات، حتى هي كتعاون بزاف. لا فيتامين سي، كاينين فيتامينات اللي اذا خديناهم يا اما في التغذيه، مثلا عصير ديال لي زورانج، او لا كاريمون ككومبليمون، يعني كناخذوا من الصيدليه الفيتامين سي، كتطلع المناعه ديالنا وكتعاوننا على نحاربوا هذا السعال. ثالثا بحال اللي قلت يعني يكون النظافه الشخصيه والنظافه البيت تكون الاعتناء يكون طالع، يعني يكونوا كل شيء مهوي، الملابس مصبنه، البيت كامل كيكون التراكم ديال الحوايج ديال ذات الحاجات يكونوا ناقصين. دونك هادو كلهم عوامل اللي كتنقص ان يتعرضوا وليداتنا ونتعرضوا حنا براسنا لاننا لهذا السعال المزمن. كذلك اذا كان مريض قريب لنا عنده مرض السل، ما نقربولوش، يعني نحاولوا لو كونتاكت انتيم يكون ناقص يداوى وياخذ لي ميزور ديالو دو سيكوريتي باش ماشي الناس كامل اللي في الدار يتعادوا. دونك هذا الشيء اللي نقدروا نقولوا على الوقايه من السعال. وكذلك الواحد اذا عنده مرض بحال حرقه المعده يداويه، اللي عنده ادويه اللي كتكون كيلاحظ ان عنده القابليه للسعال يستشر مع الطبيب ملي كيكون الاعراض الجانبيه. بصفه عامه السعال يقدر يتفادى يعني بهاد لي ميزور هادو، الحمد لله. ممتاز. طيب دكتورة، بغيت نصيحة صحية بشكل شامل لكل الأسر لحماية الصحة ديالهم في هذه الفترة هذه، لأن كاين قلة تساقطات المطرية، وكتعرف واحد المجموعة من الأمراض اللي هي عندها علاقة بالجفاف، يعني صحيا لاكتساب المناعة، بماذا تنصحين؟ النصيحة اللي نقدر نعطي دابا الناس هو انهم يحاولوا ياكدوا على التغذيه ديالهم، على الماكله اللي كتطلع المناعه، اللي فيها لي زونتي اوكسيدون، لي فيتامين بحال فيتامين سي، ياكلوا مزيان الحوت، كيكون فيه الاوميغا 3، يشربوا الماء مزيان. مهم بزاف الواحد يشرب الماء لان الماء كينظف الذات وكينظف الدم. يحاولوا يتمشاو بالخصوص في الاول ديال النهار مور الفجر اولا في الاخر النهار اللي ما كيكونش الحركه بزاف والتلوث في المدينه. يحاولوا سبتوا الحد يمشيو يعني يديو الوليدات ويمشيو للطبيعه، يستنشقوا الاكسجين، الهواء النقي، يمشيو للبحر، كيكون الملح د البحر كتكون حتى في الهواء اللي كتنقي لهم الرئتين. كنأكد على الحركه، ما يبقوش بزاف في البيت. يعني اذا ما كانش الخدمه ولا ارتاحينا او النوم بالليل، نحاولوا نخرجوا، نحاولوا نتحركوا باش المناعه كتطلع. كذلك كاينين دي كومبليمون اللي معروفين دابا بحال لا سبيرولين، كتكون في لي بارافارماسيوتا في الصيدليه، حتى هي هادو اللي فيهم لي زونتي اوكسيدون اوميغا 3.
حتى هما كيعاونوا شويه على المناعه. واذا بدا اعراض ولا لاحظوا ان الروح داهم يحتلوا على راسهم، يشربوا شي حاجه سخونه، يحاولوا يرتاحوا هذوك اليومين باش يرجعوا المناعه ديالهم، بالخصوص لا غريب اللي كتكون في هذه الوقيته. يحاولوا يعني ما يفرسوش على راسهم حتى يرتاحوا، يسخنوا الذات ديالهم والروبو. ممتاز. ما يوصلوش للسعال. كنشكرك جزيل الشكر دكتورة صوفيا لحط على كل هذه التوجيهات والنصائح الطبية. شكرا جزيلا على قبول دعوة برنامج صباح الخير. شكرا جزيلا. شكرا، يشرفوني دائما الاستضافه، كنتمنى ان شاء الله المستمعين يحتلوا على الصحه ديالهم، وكنوصيهم على يتهلاو في راسهم وفي وليداتهم، وكنتمنى يكونوا النصائح ديالي